السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نخرجوا من إطار المطبخ والوصفات ديال الطبخ والحلويات، وغادي نشارك معكم إن شاء الله واحد المشروب سحري. ماشي سحري بمعنى سحري، ولكن مشروب الحمد لله ربي يجيب فيه الشفاء بالنسبة للناس اللي كتعاني من الكحة الناشفة أو السعال الجاف. هذا هو الشكل ديالو البنات، كنتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا الوصفه. وهو كيتكون من القرنفل او عود النوار، وايضا الحامض ولا الليمون الحامض والماء الغليان والعسل فقط. هادو هما المكونات. دابا ان شاء الله ندوزو للطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمقادير باش غادي نحضر معكم هاد المشروب السحري اللي كيعالج لينا السعال اولا الكحه اللي كتكون ناشفه اولا جافه تيبقى الانسان يكح بزاف. عندي هنايا عود النوار اولا القرنفل اولا كلو دي غونفل. هذا ما غاديش نستعملو كامل، غنستعمل فقط 7 ديال الحبيبات. وعندي 2 ديال الدوائر ديال الحامض، يستحسن يكون غير معالج. وعندي ملعقه ديال العسل، عسل النحل بطبيعه الحال. وعندي الماء الغليان. دابا ان شاء الله ندوزو باش نوريكم الوصفه. هانتوما البنات، انا هنا عزلت 7 ديال الحبيبات. بطبيعه الحال كيكونوا نقيين، كنغسلوهم كنيبسوه عاد نحتفظوا بهذا عود النوار. يعني ما نفرطوش في الماء بزاف باش ما يضيعش منه المكونات اللي فيه. كندير هاد الحبيبات كنزيد عليهم الدوائر ديال الحامض، ملعقه العسل غنخليها هي الاخيره. بسم الله. غنكب عليهم الماء الغليان، ومباشره بعد ما نكمل بسرعه كنغطي باش ما كيضيعوش ديك الزيوت الطياره. هنا البنات دابا غادي نحتفظ به ليله كامله، يعني 7 سوايع حتى 8 سوايع. كنصاوبوه في الليل قبل ما كنعسو، وفي الصباح ان شاء الله كيكون واجد كنصفيوه وكنضيفوا له الملعقه ديال العسل. يستحسن ندفيوه صافي. كنخليوه بهذا الشكل هذا يبات. دابا ان شاء الله غنوريكم الشكل ديالو من بعد ما دوز 7 ولا 8 ديال الساعات. هنا من بعد ما دوز ليله كامله هانتوما كتشوفوا اللون ديالو كيطلق، كيولي اللون ديالو مايل الاصفر. دابا ان شاء الله غادي نصفيه. هانتوما من بعد ما صفيتو دابا غنضيف له ملعقه ديال العسل. بسم الله. غادي نحرك حتى كتذوب. صافي البنات، هذا هو المشروب اللي عندنا. صدقوني البنات عن تجربه، هذا المشروب هذا كيعالج ديك الكحه اللي كتكون ناشفه تيبقى الانسان كتشدو في الليل كيبقى يكح يكح يكح. هذه راها مزيانه. غير هو بالنسبه للناس اللي كيرتفع عندهم الضغط ما ننصحهمش بها، والناس ايضا اللي عندهم التهاب في المعده او لا عندهم داك الغشاء المعده كيحرقهم، يعني يستحسن يشربوا هذه الوصفه هذه من مور الاكل، مثلا من مور العشاء او لا في الصباح. يشربوها ويغرغروا مزيان ويشربوها. راها كتخرج ديك الكحه، كتولي هاريه ما كتبقاش ناشفه. وايضا كطرد داك البلغم اللي كيتكون في الرئه. وساهل البنات، وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه هذه وتجربوها. ولا نفعتكم باذن الله نسالكم الدعاء ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنتمنى من الله تجربوها. ودابا حنا داخلين على الموسم ديال البرد، كتكثر فيه الفيروسات، وكنعرفوا ان القرنفل كيحارب الفيروسات. وان شاء الله نتلاقاو في وصفه قادمه بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله.